اهلين وسهلين، كيف راكم دايرين؟ بخير. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله. هذا فيديو جديد ونهار جديد معكم غزله من قناه غيزو لايف. كنتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم باحسن الاحوال. الفيديو ديال هذا النهار غادي نهضروا على لا لوكاسيون دو رونتري سكولير، يعني ديك المساعده اللي كتعطى في الدخول المدرسي بالنسبه للاباء اللي عندهم الاطفال في سن التمدرس. مؤخرا الوزير الاول اعلن اللي هو جون كاستاكس اعلن بان هذا العام هذا في الدخول المدرسي لا بريم دو رونتري غادي تزاد 100 اورو 100 اورو اللي غادي تزاد في هذا الدخول المدرسي ديال 2020 2021. وعارفين غتزاد على داك لا بريم اللي كتعطى كل عام. ديك لا بريم كتعطى كل عام غتزاد عليها 100 اورو. هذا هو كما يقولوا الخبر السار بالنسبه للناس اللي عندهم الاطفال غادي يدخلوا سن التمدرس. بالنسبه للاطفال اللي هما راهم دابا ديجا في سن التمدرس، خلاص هنايا المدرسه اوبليغاتوار ابارتيغ دو 3 ans، ولكن هنا كنهضر بالنسبه للاطفال اللي السن ديالهم كيتراوح بين 6 سنوات و 18 سنه. فهذا هو الخبر المفرح، بان غتزاد لكم 100 اورو بالنسبه للناس اللي عندهم لو دغوا، عندهم الحق باش غادي ياخذوا هاد لا بريم ديال الغونطري. وكما كتعرفوا هاد لا بريم ديال الغونطري كتعطى خصيصا من اجل لي فورنيتور ديال لي فورنيتور سكولير، الادوات المدرسيه، لي كارطابل، كلشي اللي كيحتاجو الطفل، اللي كيحتاجو التلميذ ولا الطفل ولا المهم سواء كيقرا في الكوليج ولا الليسي باش كيحتاجوهم ولا كيدير فورماسيون ولا اي حاجه. مهم يكون من 6 سنوات حتى ل 18 عام. الزياده كامله، يعني هاد الزياده ديال 100 اورو، الوزير الاول وضح بان هاد الزياده هذه تزادت باش يتفاداو اون كريز سوسيال ديال هاد العام هذا، سورتو هاد العام هذا. فزادوا هاد 100 اورو باش يتفاداو واحد كريز سوسيال كما قال هو. كما كتعرفوا هاد لا لوكاسيون دو رونتري سكولير كتعطى كل عام من قبل لاكاف، في اواخر شهر غشت. العام اللي فات تعطات في 20 غشت اكزاكتومون، يعني تعطات للاباء ديال التلاميذ في 20 غشت. هاد العام هذا مازال ما علنوش على التاريخ اللي عاد تعطى فيه هاد لا لوكاسيون. كما قلت لكم كتعطى بالنسبه للتلاميذ اللي كتراوح الاعمار ديالهم بين 6 و 18 سنه. كما قلت من قبل، فمن اجل المساعده في مصاريف شراء الادوات المنزليه. المبلغ ديال هاد الالوكاسيون دو رونتري سكولير، هاد لا بريم هادي، فالمبلغ ديالها كان بين 369.95 حتى و 403.88، وكتعطى على حساب عمر ديال الطفل. وهذا العام هذا ملي غادي غتزاد 100 اورو، اذا غادي توصل حتى ل 469.95 لكل طفل. كما قلت لكم 469.95 لكل طفل كيتراوح بين العمر ديالو بين 6 و 10 سنوات. 490.35 اورو لكل طفل ولا تلميذ كيتراوح العمر ديالو بين 11 و 14 سنه. و 35.88 اورو لكل تلميذ كيتراوح العمر ديالهم بين 15 و 18 سنه. فهاد ليد هاد لا لوكاسيون رونتري سكولير بالنسبه للدراري اللي مولودين بين الدراري البنات ولا المهم التلاميذ اللي مولودين هاد العام هذا، بالنسبه للتلاميذ اللي مولودين بين 16 سبتمبر 2003 و 31 دجنبر 2015. ولكن كاين شي اطفال اللي تولدوا من بعد ولا من بعد هاد التواريخ هادو اللي بين 16 سبتمبر 2003 و 31 دجنبر 2015 يكون ديجا مسجل في السي بي، فهو كذلك كيستافد من هاد لا لوكاسيون دو رونتري سكولير. نرجع نعاود الهضره ماشي مشكل، ولكن هاد لا لوكاسيون دو رونتري سكولير كتحسب على حساب عمر الطفل كما قلت لكم ووضحت لكم من قبل. وهذا العام هذا الزياده كما قلت لكم غادي تكون 100 اورو. كنعاود هاد الكلمات هادو باش المهم كاين اللي كينقص الفيديو ولا شي حاجه، المهم كتكون 100 اورو
ابتداء من الدخول المدرسي المقبل ديال 2020 2021. عاد غادي تفرزا في اواخر شهر غشت. العام اللي فات تفرزات كما قلت لكم في 20 اوت 2019، ولكن دابا مازال ما كاينش واحد التاريخ اوفيسيال، مازال ما تعلنش عليه ديال هذا العام هذا. بزاف ديال الناس غادي يتسائلوا بالنسبه للاباء اللي ما ردوش الاطفال ديالهم للمدرسه في جوان هذا، واللي كان الرجوع للمدارس يعني الاقسام والمدارس كان اوبليغاتوار. واش هما كيتسائلوا بانهم واش غادي يستافدوا هما من هاد الزياده ديال 100 اورو ولا هاد لا بريم ديال غونطري، واش غيستافدوا منها ولا لا؟ وفعلا تقريبا شي 20% اللي ما رجعوش كما نقولوا للدراسه ما رجعوش، ولكن بقاو كيتابعوا الدراسه ديالهم عن بعد. فالخبر الاكيد نعم غادي يستافدوا من هاد لا لوكاسيون دو غونطري سكولير، وهاد الزياده ديال 100 اورو غيستافدوا منها. سورتو انهم كانوا كيتابعوا عن بعد، يعني ماشي مشكل واخا ما ردوهاش، واخا كانت اوبليغاتوار ما ردوش الاطفال ديالهم للمدارس، غادي يستافدوا لانهم كانوا كيتابعوا مع الاطفال ديالهم، مع وليداتهم كيتابعوا عن بعد الدراسه. كذلك صار في هادشي كله هو ان لو بلافون ديال الريسورس انويل ديال كل عائله طلع باش تقريبا هاد العائلات، يعني جوج العائلات يتوصلوا بهاد ليد هذا. في هذا العام هذا طلع لو بلافون ديال لي ريسورس انويل. بالنسبه غادي المهم هو غادي تشوفوا الطابلو هنايا كلشي مشروح يبان لكم. بالنسبه للاطفال اللي العائلات اللي عندهم طفل واحد، فلو بلافون انويل هو 25093 اورو. بالنسبه لجوج الاطفال هو 30884 اورو. بالنسبه لثلاثه الاطفال هو 36675 اورو. وكل طفل كيتزاد فهو كتزيدوا على هذا لو بلافون انيال 5791 اورو. فهاد العام هذا كاين واحد يعني طلعوا في البلافون مقارنه مع الاعوام السابقه. ودابا غادي نهضروا على لا لوكاسيون دو رونتري سكولير ديفيرونسيال. هذه كتهم بالنسبه للناس، لان بزاف ديال الناس كيفوتوا واحد شويه. غنهضروا يعني شحال تخلص الا فتي واحد شويه لو بلافون. واخا تفوت واحد لو بلافون فانك ممكن تحصل على هاد لالوكاسيون دو رونتري سكولير اللي كتسمى الوكاسيون دو رونتري سكولير ديفيرونسيال. صافي كتفوت لو بلافون واحد شويه، فانك ممكن كذلك انك تستافد. داكشي كيسميوها الوكاسيون دو رونتري سكولير ديفيرونسيال. وعلى هذا خص المدخول يكون اقل. يعني شنو هاد لالوكاسيون دو رونتري سكولير؟ خص المدخول يكون اقل من البلافون اوغمونتي. وانا غنشرح لكم شنو هو لو بلافون اوغمونتي. يعني لو مونطون ديال البلافون ديال لالوكاسيون دو رونتري سكولير زائد المونطون دو لالوكاسيون ديال رونتري سكولير هو اللي كنقصدو به لو بلافون اوغمونتي. فكما قلت هو ان المدخول خص المدخول يكون اقل من لو بلافون اوغمونتي. شنو كنقصد بلو بلافون اوغمونتي؟ لو بلافون اوغمونتي يساوي يعني ايغال لو مونطون بلافون d'allocation اللي هي la RS l'allocation de rentrée scolaire زائد لو مونطون دو l'allocation de rentrée scolaire. هما هادو بجوج، يعني المجموع ديالهم بجوج هو لو بلافون اوغمونتي. غنعطيكم المثال هو انتم غتشوفوا كلشي مشروح كاتبه. مثال عندك ثلاثه ديال الاطفال، واحد في عمره 6 سنين، واحد في عمره الثاني في عمره 11 عام، والثالث في عمره 15 عام. الو هذاك اللي في عمره اذا كما قلت لكم الثالث في عمره 15 عام، والمدخول السنوي ديالك هو 37000 اورو. هذا هو المدخول السنوي ديالك. اذا المدخول ديالك اكثر من لو بلافون ديال لالوكاسيون دو رونتري سكولير ديال ليكسا ديال 2020 اللي هو 36675 اورو بالنسبه ديال ثلاثه الاطفال. اذا هنايا في هذا لوكا هذا لو بلافون ديالك ديال لي ريسورس انويل اكثر من 36، اكثر من لو بلافون ديال هذا العام هذا ديال 2020. الوغ كيفاش غادي نحسبوا باش تستافد من هاد لا لوكاسيون ديفيرونسيال؟
غادي ناخدو بالنسبه للطفل 6 سنوات كما غتشوفوا من الشروح كلشي. الطفل ديال 6 سنوات فهو كيستافد من 369.95. المهم حنا كنحسبوا على لا لو باز اللي كاين في لاكاف. هذيك 100 اورو راها زياده اكسبسيونيل، يعني ماشي غادي نحسبوا على ديك الزياده ديال 100 اورو. 100 اورو راها زياده اكسبسيونيل، ماشي يمكن ماشي دائما، فقط هذا العام هذا. غادي نديرو بالنسبه للطفل اللي عنده 6 سنوات غادي نديرو 369.95 زائد بالنسبه للطفل اللي في عمر ديالو 11 عام كيستافد من 390.65 كنزيدوها على هذيك ديال 6 سنوات. وكذلك بالنسبه للطفل اللي في عمره 15 عام فهو كيستافد من 403.88. كنجمعوا هادو بثلاثه لو توتال ديالهم كيعطينا 1164.18. كيعطينا 1164.18. هذا هو السقف، هذا هو لو بلافون هذا. اذا غادي نجمعوا دابا ديك لو بلافون 36675 غادي نزيدوا عليها 1164.18 تعطينا 37839.18 اورو. وانت المدخول ديالك هو 37000 اورو. اذا المدخول اذا اقل من لو بلافون اوغمونتي، اقل من البلافون اوغمونتي اللي هو 37839.18 وانت المدخول ديالك فقط 37000 اورو في العام. اذا 37000 اورو يعني لو بلافون لي ريسورس ديالك انويال هي 37000 اللي هي اقل من لو بلافون اوغمونتي اللي هو 33839.18. اذا عندك الحق في لا ار اس ديفيرونسيال. الا كان لو بلافون ديالك اقل من لو بلافون اوغمونتي، سمعوني مزيان، الا كان لو بلافون لي ريسورس انويل ديالك اقل من لو بلافون اوغمونتي فممكن في هذه الحاله انك تستافد. اذا غتقول لي شنو هو المبلغ اللي ممكن انني ناخذه؟ المبلغ اللي ممكن انك تاخذه هو كتاخذ ديك 37800 لا كناخذ ديك 36000 بلاتي كناخذ ديك لو بلافون اوغمونتي اللي حصلنا عليه اللي هو 37839.18 وكنقصوه من لي ريسورس انويل ديالك اللي هي مثلا عندنا في هذا المثال هذا هي 37000 وكنحصلوا على 839.18 اورو. وهذا هو المبلغ اللي ممكن تحصل عليه كمساعده اللي كنسميوها الار اس ديفيرونسيال. هي هذه، هذا هو المبلغ اللي غتحصل في هذه الحاله. هذا فقط مثال، ودائما خاص يكون كما قلت لكم لو سالير ديالك يكون اقل من لو بلافون اوغمونتي. هذا مثال فقط عطيته لكم كيفاش ديروا تحسبوا هاد لا ار اس ديفيرونسيال اللي هي لا لوكاسيون دو رونتري سكولير ديفيرونسيال. كاين واحد السؤال واحد اخر كيقول مثلا في حاله الا كانوا جوج مهم الزوج والزوجه متفارقين يعني ديفورسي في لوكا ديال في حاله الطلاق، وخصوصا الا كانت كاينه هناك غارد الترني بين الوالدين يعني مره الاب مره الهدف، فهاد الار اس كتعطى اللي دار الدوموند اول مره، اللي عطى دار الدوموند كتعطى له هاد الار اس هاد لا لوكاسيون هو اللي كتعطى له اللي دار الدوموند اول مره. وهنا كيكون هو ملزم باش يتكلف بمصاريف الدخول المدرسي ديال الاطفال ديالو. واحد النقطه خصني نشير ليها بان خصكم تعرفوا بان هاد الار اس ماشي بحال لي زوطخ الوكاسيون فاميليال اللي كيمكن انكم تبارطاجيوهم بين يعني على دوموند ديال لي دو بارون ممكن انكم تبارطاجيوها يعني تقسموها. فالار اس ني با بارطاجي اونتر لي دو بارون، ماشي بارطاجي اونتر لي دو بارون. كتعطى الاب واحد، الاب واحد كتعطى اما سوا الاب سوا الام يعني واحد فيهم كتعطى لهم. شنو هما لي ديمارش باش ندير باش نستافد من هاد الار اس؟ بالنسبه للاطفال اللي بين 6 سنين و 15 عام ما كاين حتى ديمارش اوتوماتيكمون كدوز لكم، يعني ما كاين حتى ديمارش نهار اللي كديكلاريو بولادكم لاكاف وداكشي ما كاين حتى ديمارش، فهي كدوز لكم اوتوماتيكمون الكونط ديالكم. بالنسبه لكن ولدك
فات 6 سنين بعد مثلا هذا العام هذا ما يقفل 6 سنين حتى لمورا 31 دجنبر 2020. في هذه الحاله هذا وكندخل السي بي، يعني دخل السي بي، في هذه الحاله هذه خصك تصيفط شهاده مدرسيه باش تستافد. بالنسبه يعني الممدرسين ولا المراهقين اللي العمر ديالهم بين 16 و 18 سنه، في هذه الحاله يا اما شهاده مدرسيه اللي ما بقاتش اوبليغاتوار، ماشي ضروري شهاده مدرسيه، فقط عليك انك دير واحد ديكلاراسيون سور لو نور، و لا ديكلاراسيون ممكن ديرها سور لو سيت ديال لاكارت. يعني كلشي كاين تسهيلات، كدير واحد لا ديكلاراسيون سور لو نور بان الطفل مازال، بان هذا المراهق اللي ماشي طفل، المراهق اللي بين 16 و 18 عام مازال ممدرس، يعني مازال في كيتابع الدراسه ديالو. بالنسبه لهاد السيمولاسيون ديال هاد الار اس ديال 2020 فممكن انكم ديروها اون لين في لاكارت باش تشوفوا واش راكم ممكن تستافدوا من هاد لا لوكاسيون، ولا لا كتدخلوا لاكارت وديروا السيمولاسيون ديالكم سور لو سيت ديال لاكارت. فكنتمنى يكون هذا الفيديو واضح. كاين شي تساؤل خليوه لي في لي كومونتير. كما قلت لكم الخبر يعني صار هو ان غتزاد لكم اوغمونطاسيون ديال 100 اورو في هذا الدخول هذا ديال 2020. يعني واحد لوغمونطاسيون لي اكسيبسيونيل، يعني هذا العام هذا اللي كتعطى هاد بلوس 100 اورو. هادشي اللي كاين. كذلك لو بلافون ديال لي ريسورس انويل حتى هو اوغمونطا واحد شويه. المهم كنقول لكم شكرا لكم على المتابعه. ما تنساوش تزوروني على الانستغرام اللي غادي نخليه لكم هنايا، والاسم ديال الانستغرام ديالي اللي هو توا باسم القناه غيزو لايف. كنقول لكم شكرا على المتابعه، وان شاء الله فيديو اخر. ما تنسونيش بليجن ديالكم، ومرحبا بكم والف مرحبا في القناه ديالي. ولا عجبكم المحتوى القناه فعلاش لا ما تشتركوش معايا وتخليو لي جيم. ما تنسونيش بلي جيم اللي باش تشجعوني واحد شويه انني نزيد نحط فيديوهات بحال هكا. شكرا لكم على المتابعه، وان شاء الله فيديو اخر. يلا السلام عليكم.